لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف. غنبقى نقول لكم دائما توحشتكم بزاف حيت غبرت عليكم واحد الغبره لي جو بونس يمكن اون سيمين وكثر. على اين البنات، كيف سبق وضحت في الفيديو اللي سبق من هذا، اللي قبل من هذا يعني. آه، مع الروينه. انا باقا مع الروينه، باقي الروينه في الدار، باقا كيما خليتها اخر مره وريتها لكم. حوايج مرميين في بارتو. والغبره صافي عمرو، والغبره خصني واحد ماشي غران ميناج، ولكن خصهم كلشي الحوايج تتشاو في شي مصبانه كبيره. على اين البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد باش بارطاجي معكم المشتريات اللي خديت من اكيا ومارجان، ونبارطاجي معكم شنو درت في الدار وشنو بقى ليا. بليتو دابا راه مبقى ليا والو، بقات ليا غير صباغه. كنتسناو صباغ لاندي غدا ان شاء الله يجي باش غيصباغ. كان بغى يدير ليا واحد صباغه اللي كيقولوا ليها العنبر، نو العنبره، يمكن العنبره ولا مع الخيال، والله ما عقلت على السميه ديالها. غادي تشد الوقت. قلت ليه شوف انا صافي جوني مار، دير لي غير صباغه ديال الزيت سامبل. اصلا انا دايراها في الدار كامله صباغه الزيت سامبل، دايراها بحال هكا بلون كاسي. انا قلت ليه ديرها ليا بيضاء ولا غنديرها بحال هكا بلون كاسي، ما عرفتش. كتجي ساهله براتيك، دغيا غيصوبها وغيمشي في حالاته بلا ما يبقى يخربق عليا يقول لي لا غندير لك هذه ندير لك هذه. يقول تعرفوا المعلميه كيبقاو غير يقولوا، تقدري طيحي في شي واحد ما كيعرفش ليها، خصوصا هنايا في هذه المنطقه. ما غاديش نحكم عليه، عمرو ما خدمها ولا هذا، غيقول لك نخدمها لك وفي الاخر من غيخدمها غادي يدش حاجه ماشي هي هذيك. انا تفاديت هاد المشاكل حيت زربانه بالدار، داكشي قلت ليه دير ليا غير صباغه الزيت عاديه بيضه. على اين غادي تشوفوني لابسه غندوره. كيف جاتكم هاد الغندوره؟ جات معايا ولا لا البنات؟ حتى تقولوا لي. هادي راه الغندوره ديال راجلي. صافي غادي نولي نتزاحم معاه في القنادر، هو يشري وحده نهار العيد انا ناخذ وحده. كيجيو غزالين البنات، عرفتي لبستها سطاتني، خصوصا هذه في لو نوار كتحمق. ما تحقروهمش البنات هاد القنادر ديال الرجاله، ما تحقروهمش، كيجيو زوينين في اللبسه. انا غنوريكم، جات زوينه البنات، عجباتني. خصوصا هاد القصه ديالها جات هكا واسعه، وجات من هنايا شويه مضيق هذا. عجبتني بزاف. حتى تخليو لي في لي كومونتير كيفاش جاتكم. بغيف ندوزو دابا باش نوريكم شنو خديت من ايكيا. غادي نبدا بهادو اللي كنت مبرطه بهم راجلي. اللي لو ما طار كنقول ليه يلاه نمشيو ناخذوهم، راه دايرين ليهم البرومو. هما هادو البنات، باش نشوف هذه فيها فوالا صحاب لي مهرسه. واخا تاخذوهم في لومبالاج مسدود توليو تقلبوا. ها هي كتجي بحال هكا، عرفتوهم غتكونوا عرفتوهم. هكا كيجيو في لي كوافوز، كتجي وحده هنا والثاني هنايا، كيجي واحد المنظر زوين. خصوصا انا غنبدا ندير لكم الميك اب وهذا، خصني ضروري شي حاجه اللي تعطيني الاضاءه. خديت هادو عجبوني كيجيو زوينين، خديت جوج. هادو خديتهم 150 درهم، 150 درهم وشي حاجه ولا ما عرفتش، 150 درهم قد هادي لابواط ديالها. وهذه الثانيه هاي باقا مسدوده. ونوريكم شنو خديت عاوتاني من ايكيا. خديت هادو، هاد ما عرفت شنو كيقولوا ليهم بعدا، بلاتي ما كتبانش هنايا. كتحطي فيهم هادوك شنو كيقولوا؟ انا غنبقى نقول لكم شنو كيقولوا، كتمشي لي الهضره. لي فاز كيكونوا بحال هكا تما مشبكين. ما خديتهمش، انا خديت لي فاز ديال الحجر، ولكن غناخذ اللي بحال هادو. هادي بغيت نديرها في الكوزينه في واحد البلاصه اون فاس هكا مع لافابو، دايره واحد البلاصه في الشرجم. هادي والله ما عقلت بشحال خديتها، انا غنشوف لكم بشحال ونقول لكم. هادي البنات دايره 22 درهم، كانت بروموسيون. غادي نوريكم شنو خديت اخر. خديت هادو حتى هما بغيتهم على قبل الكوزينه. هكا كيجي فيهم جيل ليكيد ديال غسيل الماعن، كيجي زوين. وحده غندير فيها يمكن جافيل. هادو خديتهم يمكن 8 دراهم،
8 دراهم هادو كانوا. هادو هما لي بول اللي قلت لكم خديت. ديجا كنت خايداهم قبل من رمضان، ورجعت دابا خديت جوج اخرين زوينين هكا. ديروا فيهم هكا لي بلونط اللي يكونوا مش ارتيفيسيال ولا يكونوا حقيقيين، كيجيو زوينين. دابا غندير فيهم انا هذاك لالوي فيرا، كتجي زوينه فيهم. هادو كانوا ما عرفتش واش 22 درهم، يمكن 22 درهم. خديت جوج. خديت لي طابلو، غادي تشوفوا البنات اكثريه هادو اللي بقاو دابا، لي برودوي اللي بقاو دابا كلهم غير لي طابلو. باغا ندير فواحد لو مور اون فاس مع البيت النعاس، باغا ندير كامل، غندير فيه الطابلوات كيجيو واحد المنظر زوين. غتقدروا تكونوا عارفين، نقدر نخلي لكم شي تصويره هنايا باش تعرفوا علاش كندوي. على ايين خديت هادو جوج، خديت بلو نوار و بلو بلون هكا. اكثريه خديتهم بالنوار و البلون. هادو ما كانوا تا مرخص، كانوا يمكن 8 دراهم، ما عرفتش انا كيفاش. كانوا 8 دراهم، يمكن 8. على اي مع 8 دراهم يمكن باش كانوا رخاص، ولكن ما فيهمش الجاجه، غير الكادر صافي ما فيهش الجاجه. غادي نوريكم هادو حتى هما خديتهم من ايكيا. هادو معروفين، هادو كانوا داير ليهم بروموسيون 22 درهم الوحده، زوينين حتى هما. بغيت نديرهم في هذاك لو مير، خديت الكحله والبيضه. دابا غنوريكم شنو خديت من مرجان. هادشي خديته من مرجان، هاد لي طابلو ديجا وريتهم ليكم، وكاين لي بري في الفيديو اللي سبق. ما عنديش دابا الورقه. على اي خديت هذا مكتوبه فيه جاست لوف، زوين حتى هو بالكحل. وخديت هذا فيه لوف هكا بلو غري، ولكن ماشي قد هذا كبر من هذا. هذا انا بغيت نبدل ليه هاد الورقه اللي فيه. هادو فيهم الجاجه البنات باش تعرفوا، ماشي بحال ديال ايكيا فيهم الجاجه ديالهم. بالنسبه لهاد لوف انا غنبدلها، غادي ندير واحد غنمشي نابريمي واحد التصويره اخرى وغادي نديرها. على اي ملي غادي نوصل داكشي راه ضروري غنبارطاجي معكم كلشي. وخديت هادي اولويز لوك، شنو كاتبين وان ذا بريد سيد، هاي بحال هكا. هذه حتى هي زوينه، عجبني حتى الكادر ديالها زوين بزاف. وهذه فيها هوم سويت حتى هي عجبتني، هذا الكادر كبير بارابور على هذا، والثمن مناسب، ما كانوش غاليين بزاف. اغلى واحد فيهم يمكن ديال 25 درهم. صافي هادشي اللي خديت. وخديت ديودورون ديال نيفيا حاطاها دابا لداخل. على اي صافي على اي هادشي اللي خديت. هادشي علاش مشيت انا، مشيت على قبل هادو وعلى قبل هذيك لاهوس ديال اللي هذيك لاهوس اللي كتخشى فيها الكوفرلي. ساعه ما عجبونيش اللي في مرجان، وراجلي ما عجباتوش اللي في ايكيا. غادي ندومونديها من واحد البنت كتجيبهم من برا، عندها داكشي واعر وزايده غير شويه، 50 درهم اللي زايده، ولكن الديكورات اللي عندها ديكورات زوينين، فيهم هكا لي موتيف زوينين وداكشي. ان شاء الله ملي نتوصل بها غنبارطاجي معكم. غنمشي دابا غادي نوريكم الدار فين وصلات، شنو درت، الزليج اللي درت، وكلشي غادي تشوفوه بعينيكم. الزليج ديال الارض، البيت نعاس شنو درت فيه وصافي. وديك الساعه نشوف شنو غندير في الكاسكروط دابا، ونخليكم بقاو معايا. كوكو البنات، انا رجعت. انا جيت دابا للدار ديالي. نسمع لكم الروينه اللي كاينه هنايا، غير خلا الله يذكر الروينه وبوحدها. على ماشي مشكل، انا فرحانه بزاف. غير مني تقادت لي الدار وكبرت لي الكوزينه وهادي، ولا عندي شومبر كوشي ديالي كبيره. قال لك دقه دقه الا بغيتي توصل. الحمد لله على كل حال. على اي البنات غادي نوريكم شنو درت. والجليج غيبان لكم هذا الجليج ما حيدتوش. اول حاجه هذا الجليج هذا اللي كان في الكوزينه راه ما حيدتوش. واخا هنايا ملي حيدنا هذاك البوطاجي اللي كان هنايا، حيت هنا فين كان البوطاجي كان هذا خيط مسدود، وكان هذاك الشجر ديال الكوزينه.
ملي حيدت هذا البوطاجي هكا ضروري تحيد، ما كانش يمكن تما الجليج ولا شناهو، درنا ليه غير هذاك الجليج المارو كيف غيبان لكم بحال هكا. انا الجليج مارو غادي نشري بابي بان هو اللي غادي نلصقو في هذا الخيط كامل، غنلصقو هنا ديك الساعه ملي غادي نديرها غادي تشوفوا معايا ان شاء الله. غادي نوريكم دابا الكوزينه، غندور لكم الكاميرا. هذه هي الكوزينه البنات، كيف تشوفوا هذه هي الكوزينه اللي كانت عندي في الاول. غادي تولي دابا هنايا صالونجي، وهنايا هذه هي الكوزينه الجديده. قولوا لي كي جاتكم، وقولوا لي الجليج اللي عزلت اخيرا كيفاش جاكم. عزلت هذا الموديل الابيض سامبل وفيه هذيك لابوند هذيك دايزه بحال هكا. هذا هو اللي خارج دابا جديد ديال 2019. زوين عجبني. كانوا بزاف ديال لي موتيف فيهم الالوان داكشي، ولكن انا بغيت كلشي سامبل. كنت حيره في هذوك اللي فيهم هنا الليموني والحمار داكشي، قلت ما غيجيونيش زوينين، غيجي بحال شويه معربين. بغيت شي حاجه اللي يكون فيها غير جوج الوان ولا ثلاثه ما تفوتش. صافي ملي لقيت هذا صافي قلت لهم غناخذ هذا عجبني. وهنايا بالنسبه للاثمنه البنات انا غادي نقول لكم الثمن، حيت بزاف الناس طلبوني على اي حاجه درتها شحال الثمن ديالها. انا غنجيب واحد الورقه كاتبه فيها الاثمنه ونقول لكم. بالنسبه للبنات الثمن ديال الزليج هذا الابيض، هذا راه ديال صبليون ماشي ديال البلاد، حيت كاين ديال البلاد وكاين ديال برا. ديال يمكن صبليون ولا طاميه ما عرفتش، بعدا ديال برا ديال 65 درهم المتر. حنا هنايا ما عرفتش شحال عندنا من المترو، بعدا من المتر بعدا ديال 65 درهم. وهذه اللي غاليه، هذه دايره 120 درهم المتر. هاد الزواقه جات من هنا كبيره حتى لهنايا، قدها قد الجليجه، قدها قد الجليج الابيض، داير 120 درهم المتر. بالنسبه للصنطه هذه البنات اللي بغاو يعرفوا اللي باغيين يصلحوا داكشي، هاد الصنطه خديناها ب20 درهم المتر. صافي هذا جليج بالنسبه للجليج ديال الحيط، هو هذا كيفاش كيجي. وهنايا درت البوطه هنا، ودرت لافابو هنايا، معرفتش شنو كيقولوا ليه، لافابو ديال الكوزينه. خديت الماركه اللي مزيانه، مبغيتش ناخذ دوك لي مارك اللي رخاص دايرين 120 درهم 3000 ريال. بغيت هذا حيت هكا اينوكس وكيبري وكيجي زوين في المنظر. بالنسبه للافابو البنات خديته ب 500 درهم 10000 ريال بالنسبه للبنات اللي انتريسي. وراه غارق وعنده هاد البلاصه كبيره، عنده واحد اللعبه ديالو زوين وصحيح وكيبري، بعدا غير دوزي عليها كتلفه كيتنقى. والرخام اللي درت البنات، درت هذا الرخام اللي جاني اصوتي مع الجليج، هذا اللي فيه نخاطي هكا بالابيض والكحل شويه الكبري. جا اصوتي زعما مع الجليج، جا زوين حيت الجليج حتى هو فيه البياض والكحل والكري. بالنسبه للخام خديتو 550 درهم للمتر، هذا خديتو 550. كنت باغا هذاك الكحل ديال القشور الحوت اللي كيقولوا لك قشور الحوت، ساعه غالي بزاف، داير 21000 ريال المتر وغالي بزاف. وانا عندي هنايا هذا كبير بزاف، ما غاديش الفلوس ما نقدوناش. على اي هبطنا هذا هكا الرخام هنا، درت الزليج لداخل. الزليج اللي كان عندي ديجا في البيت ها هو خليته هو ما حيدناش ديما. بقى لي هاد البلاصه الزليج هادي معلم لسه ما دارهاش، قال لك سالا لي الزليج صافي. هادي غديتكم بلاصه ديال الثلاجه. وهذا هو الزليج اللي درت على ليفي ديال الباركي، خديتو فينا خديتو ب 68 درهم. هاد الزليج خديتو ب 68 درهم. دابا راه ما باينش مزيان، نوريكم القبص اللي درت هنايا. درت غير القبص سامبل، مبغيتش ندير شي حاجه واخا القباص لانه كيبقى يقول لي لا ندير لك هاد الزواقه، كنقول ليه دير لي غير سامبل. وشات ليا الجليج ودرتو هنايا
درتو في هاد البلاصه جا زوين حتى هو. وهنايا درت هاد الرخام هذا اللي يقول لك حلو البيض ديال 6000 ريال متر. هذا البنات ديال 300 درهم متر صافي. وهنا كاين هنا غيكون واحد سيجور صغير نديرو شي فوتو تما ولا شي لعيبه. وهذا هو لو ميغ اللي قلت لكم غندير فيه دوك لي طابلو. وهنا ها هو داك الزليج اللي فيه باركي. وهذا البيت الناس الشومبر كوشي ديالي يا هادي. درت هاد القبص بحال هكا سامبل والوسط ما درتش ديك الدواره ولا داك الزواق، ما بغيت حتى شي حاجه، غندير غير شي تريه تكون زوينه واعره وصافي. كيف كتشوفوا راه باقا الروينه باقا الصباط. كل مره جا دار لاندوي وخلاه قال لك بلاتي هذا مات هذا دار الاس هذا راكم كتعرفوا المعلميه كيمرضوك. حنا نشوفوا لاندي ان شاء الله يجي يسربك لياتي باش يلا نبدا ندير الميناج. وندير هذا الباب هكا غنصبغوه حتى هو بالبيض فيه الزاج صافي. ها هي روينتي هي هذه. هذا حتى هو غادي نصبغوه بالبيض، غيدير ليه لاندوي ويتصبغ بالبيض. هنايا دايره واحد جوج دغيجات. هذه الطريه ديال بيت الناس اللي كانت هي اللي ما حيدناش، هي اللي بقات هنا ديال بيت الناس وجات زوينه. غادي نخليها مع فلو نوار جات زوينه صافي. هذا مكان البنات. نمشي ندير دابا نوجد في كاسكوط راجلي جاب الشفنج نطيب ليه اتاي ونتلاقاو. انا البنات ها هما الشفنجات مشهيتكم واتاي. شكون اللي بحالي مدمن على اتاي. ونقول لكم بصحه والراحه. قولي اش تقولي لينا بالصحه والراحه مالنا كلينا الشفنج زعما انا راسي بالصحه والراحه. نقول لكم نتمنى يعجبكم الفيديو استفدتوا منه من الاثمنه ديال الزليج بالنسبه للبنات اللي طلبوني وبغاو هكا الاثمنه ديال الزليج والرخام هذا. ونقول لكم شكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم زوينين، وشكرا على الناس الجداد اللي انضموا للقناه ديالي. نقول لكم مرحبا والف مرحبا. الدار داركم، مرحبا بكم. ونتمنى تبارطاجيو مع اصحاباتكم باش هكا تعم الفائده وهكا تكبر العائله ديالنا في القناه. ونخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وباي باي.